رحت بالليل طوف بهالروابي، عضو البرق فتش عصحابي، مرقت بضيعة الشاعر الأكبر خبير وبعرف برصد المخابي. اسمعت من باب مدفنها المسكر نغم سحري مثل آه الربابي، عرفتو قلت يا شحرور اظهر، عرفني وقال اصحى دق بابي. الصقت عرخام هاك الباب دفتر لشعر الارتجالي والكتاب، وقلت وصي اقترب للباب اكتر وقال لي بضيعتي كارم ترابي، وضل بغيبتي عالدف اسهر في شعره بهدلوا الدف بغيابي. الصقت عرخام هاك الباب دفتر بشعره الارتجالي والكتاب، وقلت وصي اقترب للباب أكتر وقال لي بضيعتي كارم ترابي، وضل بغيبتي عالدف اسهر في شعره بهدلوا الدف بغيابي، وعدتو رح بضل بحبر أحمر أكس عالسخافي وعالرتابي تقش الجهل والوزن المكسر مثل ما الريح بتقش الضبابي. ويا زغلول بدنا الحكي جوهر، تنعطي دروس للجيل الشبابي، ما بدي تضل على الإعلان تظهر وتستقطب جموع على حسابي، وما تستصغر حدا الكبريت أصغر من الغابي وعمي يولع الغابي، ونملي صغيرة بتزق بيدر وبحسب تكسر ألوف الخوابي، واصحى تجرب ثيابي بتخسر عليك مبهبطة بتطلع ثيابي ثيابي، لأني لبست مرة ثوب عنتر طلع مترين أقصر من ركابي. حلو يا أبو ربيع، حلو. لا تستصغر حدا الكبريت أصغر من الغابي، وعم يولع الغابي ونملة صغيرة بتزق بيدر وبحسب تكسر ألوف الخوابي. الله حلو. اصحى تجرب ثيابي بتخسر عليك مبهبطة بتطلع ثيابي، لأني لبست مرة ثوب عنتر طلع مترين أقصر من ركابي، ومازال حب النقيب اليوم يحضر بقلو للنقيب وللنقابي. إذا الزغلول بمجالي تعسر ليفزع في بدا دون الإهابي. كتافي بتحملوا عهيك منبر مثل محجارة البيت الصغيرة تماتو حملتها العتابي. أخ ويا لجني كنيستك تتعمريها، دعيتي سيد الكلمة ونبيها. انتي الشاعر القلعة صديقة وصداقاته الصغيبة ما نسيها. وقبل ما فوت على الحفل بدقيقة سمعت كلمة اشتهيتك تسمعيها، قالوا هالمباراة الدقيقة لو ما انشرى منزل فيها ما برضى يعاملوني بهالطريقة، لأنه المكرمة بتعرف بنيها. أنا مثل الحقيقة والحقيقة لا فيه يبيعها جوع اليتامى ولا كنز الشاه قادر يشتريها. أوف أوف. وأنا والسرج عدروب الهداية حرقنا حالنا والنور غاي. القمر عم يحسد سراج المعلق وطلوع الضو عم يحسد مساي. اشتريت سياخ مش تروح سلق ولا تدبح واعمل جناية، تبحق المجوز والمطلق ما خلي لسان يهمس بالوشاية. أنا موسى أنا النسر المحلق يا ما تعبت جوانح وراي، وبإيدي الموس يا مدقون حلق ويا ما فضيت منابر بلاي. ويا راعي الحفل يا نجم المقلق قبل ما تروح لبسني العباية، لأنه في حمى بدادون هلأ. انت بدو رعاية الحفل منك وانا من الزجل بدو رعاية. اوف اوف. انا شاعر بحافظ عمقامي، ما في شاعر يعلمني الندامي. أنا شاعر بحافظ عمقامي، ما في شاعر يعلمني الندامي. بعمل بس اكتب للمودة دموعي حبر صبيعي إقلامي، وبخفي للتحدي إن كان جدي صياخ المذبحة بأحرف كلامي. وما بقصد كل هالشعرة اللي حدي، القصد معروف زغلول الحمامي. إذا الشاعر بيكتب ألف ردي ودفش اسمه على الصف الأمامي، بوجه النقد ما بيقدر يهدي إذا ما بيعرف بحس التسامي. لشو للمقلع بتخفي المهدي، ولشو بتخفي المرا بالابتسامي. مراسي العدل تيلغوا التعدي، شنقوا المجرم وشنقوا الحرامي، وأنا يوم التحدي والتصدي شنقت الزلم بعراوي كمامي. وما بدي تنزلوا زغاليل ضدي، وأسامي ما بتشغل اهتمامي، لأنه بالتباري وبالتحدي بفرن الخبز محرقة الأصابع، وبفرن زغيب محرقة الأسامي. أوف أوف أوف. وما بين الحفل في صاحب معالي حمل للتربية أشرف رسالي. يا راعي الحفل يا شيخ الوزارة، بليلة شعر من أحلى الليالي، بعد ما تسمع النسر التبارة ما تسأل للضيوف وللأهالي. سأل صنوبر ضياع الإمارة، لشو بعدك بتشمخ بالأعالي؟ بقلك شمختي للنجم جارة، لأنه بعرف طيور الحقالي بغطوا عالسطوح وعلى حجارة، بس النسر حتى يغط بده يكون صنوبر بداده عالي.